والله اخوي، اليوم انا تفاجأت بريال المدريد كلش. النوب انا عفت شغل وجيت اشتغل بمعمل مال شيبس ليز، وجيت تعبان، وبعد بدت اللعبة، نزلنا لعبنا. اي يعني انا اقول لك ريال المدريد ترى يعني كلش تعبانين، يعني عاين على كريم بنزيما كان عمام السندباد وكل شي ماكو. بس انا اقول لك عندهم هذا اللي سيود اسمه فسيفس فسفيسو، ما شو اسمه، ما اعرفه، ابو 28. انا اقول لك هذا صدق دمرنا، سقطنا السقوط اخويا، يركض ركاض كان سبري، ما حد يكضه. النوبة من انتهت اللعبة خابرت كريم بنزيما، لان انا علاقتي بيه قوية. قلت له: يابا كريم، hard luck، هي هاي طوبة، فوز وخسارة. قال: لا صدق كذب ابو تياغو، هي هاي طوبة. اي النوبة قال: شنو انتم السبت تجونا؟ قلت له: ولك شنو عزيمة، غير نجيكم لعبتكم ويانا. قال: ها بس انا عندي الشغل السبت. قلت له: بعد انتم شوفوا تطلعون مهاجم، تطلعوا لكم عامل، غير عندكم احتياط ويلعب واحد بمكانك. ترى حتى هذا شو اسمه راموس وفاران، يعني انا اقول لك افوت عليهم بعكازات، ما ادري شو جاهم قبل الكلاسيكو، يعني صديق قوي. بعد ما ندري احنا السبت نروح لهم ما نروح، انا خلنا اشوفهم بالله. خويا بعد اخوك، احنا اذا السبت لعبتنا ويا ريال مدريد ما نروح. ليش واحد يكذب عليك؟ ما نروح، اي لين راح نطلع سفرة للفريق، هم شوي يرتاح، نضحك، وماخذين سمك ودجاج. وانا هم خابر ريال مدريد، اقول لهم طلعوا لكم فريق ولعبوا وياه على ما نخلص سفرتنا ونجيكم. بعد ليش انتم متعبين رواحكم؟